السلام عليكم، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. هنعمل معاكم حاجه حلوه قوي قوي كلنا بنحتاجها للشعر. بتدي طول، بتدي لمعان، بتدي نعومه، بتمنع تساقط الشعر. لو الشعر ضعيف بتقويه. زيوت السبع زيوت دول بصراحه لما تجربوهم ما عدتوش هتتفكروا انكم تشتروا زيت من بره. الزيت ده يعني حلو قوي للشعر. يعني معانا زيت حبه البركه، معانا زيت الجيجوبا، معانا زيت الجرجير، معانا زيت اللوز الحلو وزيت السمسم وزيت الخروع. كل نوع من الزيوت ديت 100 جرام. زيت الخروع بس اللي هو ايه 50 جرام بس. وزيت جوز الهند بنفس الطريقه برضو كله 100 جرام، ما فيش الا زيت الخروع هو بس اللي ايه اقل حاجه فيهم يعني. ولو عاوزه تجيبي 100 جرام برضو ما فيش اي مشكله. يعني كل نوع من الزيت ده بصراحه بيخلي الشعر حكايه. يعني لو عندك تساقط في الشعر بيمنع التساقط، لو بنتك شعرها قصير بطوله. يعني باذن الله هيعجبكم ان شاء الله التركيبه السبع زيوت دول. احنا هنبدا معاكم ان شاء الله. انا الحاجه ديت العلبه ديت بسيبها اصلا عشان لما اكون هعمله. هنفرغ كل ده على بعضه. بسم الله. بس اهم حاجه لما تكوني بتجيبي الزيوت دي تجيبها من عطار يكون نظيف، عشان في ناس بتدي بصراحه الزيت. يعني زيت السمسم انا بعرفه لانه كنت بجيبه، فعشان كده قلت لما بفتح الازازه وبشوف اللي فيها قلت بعرف ايه اللي فيه، يعني هو ده زيت السمسم النظيف ولا مش نظيف. وبرده زيت جوز الهند لازم يبقى بالطريقه دي، لازم يبقى بالطريقه دي. لو عادي زي مثلا زي الزيت ده ما يبقاش نظيف. بس عشان تعرفي عشان تجيبي حاجات يعني ايه تجيب نتيجه معاكي. ده زيت حبه البركه كلته هنفرغه فوق بعض. زيت الجوجوبا، كل ده هنقلبه على بعضه. صراحه زيت السمسم برضه لو جبتيه واستعملتيه لوحده وبنتك شعرها يعني مش ناعم، بصراحه بيدي نتيجه مش هتبطلي انك تستعمليه. هو اي الريحه بتاعته شويه بس بصراحه يعني حلوه قوي قوي. بسم الله. هنقلب عشان زيت جوز الهند على فكره حتى برضو لو فضل زي ما هو مفيش اي مشكله. بس شوفوا مجموعه الزيوت ديت حلوه قوي قوي للشعر. لو بنتك شعرها قصير ولا حاجه يا دوبك هتغسلي الشعر وتقومي حاجه بسيطه على الايد كده وتقومي ماسكاه من فروه الشعر كده بايديكي وتمسكيها خصله خصله بايديكي. يعني ما تكتريش الزيت برضو عشان برضو كتر الزيت ما يجيبش قشره. هو نتيجته حلوه قوي قوي بس انا يعني اهم حاجه ان انت ما تكتريش على الشعر. شوفوا اهو طول ما انت بتقلبي فيه زيت جوز الهند مش هيبان فيه. هنفرغه. انا كنت جايبه برطمانات اهي، لو عندك ازايز مفيش اي مشكله. انا بحطه في البرطمانات وبرده اللي بفضل بحطه في ازازه. بسم الله. هفرغ الباقي في ازازه. فرغناهم زي ما انتم شايفين. لو عندك ازازه كبيره ممكن تستعمليهم، لكن انا بعمله كل بنت بقى بتاخد لها واحده من دول تخلصها تاخد غيرها. بقعد فتره طويله ويا دوبك بس حاجه بسيطه وتحطها على ايدك وتمسكي شعرها كلته كده في شعرايه وفروه الشعر. يعني فروه الراس كده تمسكيها باذن الله يجيب معاكي نتيجه. والوصفه ديت هتعجبك قوي قوي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.